مثل ما شفتوا بالفيديو الماضي خلصنا أول خطوة من تجهيز الأرض وصار عنا مساحة نقدر نفوت عليها. هلأ صار وقت فحص التربة لحتى ناخد تصريح ونقدر نركب خزان صرف صحي، وهو التصريح الوحيد المطلوب منا في كل رحلة البناء من طرف البلدية. ليه؟ لأنه نحن بالريف وخارج التنظيم، وللعلم في كتير أراضي بيفشل فيها اختبار فحص التربة وبيتم رفض التصريح. معقول ما يعطونا نضطر نعمل أوت هاوس مثل ما حكى فادي؟ نحن هلا موجودين بالأرض وفي معانا الساينتست بدهم يشوفوا شو نوع التربة ويعملوا تقرير في الموضوع ويبعتوه للبلدية. بدنا أسبوعين لناخذ الورقة منه لحتى يكون في عندنا تقرير عن نوع التربة. بحفروا حفر بالأرض وأتوقع بحطوا فيها مي. What would you do after digging the holes? You would fill it with water? No, I'm responsible to rake the soil. And after I determine it's suitable, we'll stake it off with T-posts saying it's good to go. Okay. And in about 2 weeks, you'll get a map from me saying, hey, this is good for septic. You'll turn it into the county. And So you will take samples of soil to test it back there? I'll test it right here. I'm Okay. testing it right now. تذكروا حكينا لكم انه في بالارض زي لامبر تريل، هذا هو المدخل كثير حلو، هو طويل هيك، فاحنا حابين نعمله زي تريل الواحد يصير يمشي فيه. طبعا هي الارض كمان لجوا هون، بس احنا لسه ما وصلناش هاي المرحله ابدا. انا سامعه صوت، يا ساتر في شي بتحرك، مش عارف افوت ولا ما افوت. نرجع على المساحة المنظفة. هذا التريل بعد ما طلعت منه هيك فجأة وقعت شجرة، شفتوا؟ فأكيد في إشي هيك خطر جوا، ربنا ما بده يعني أدخل جوا على التريل، سكر كل التريل. بعدهم عم بفحصوا شو بيعملوا باختصار شديد، بحطوا إشي بالأرض وبلفوه بيسحب لهم شوية تراب. ومن نوعية التراب بحددوا هل التراب هذا بمرق المي أو لا. كيف بيعرفوا هذا الحكي؟ بيكون في لون أسود بالتراب، السواد هذا عبارة عن معادن. إذا المي عم بتمر من هذا التراب بيكون ما في معادن، المعادن بتكون عم تنزل بالأرض. إذا ما في معادن معناته التراب أو نوع التربة اللي موجود هون في الأرض مناسب وقابل لامتصاص المي أو قدرته على الامتصاص عالية. فهذا هو اللي بحدد إذا التراب كويس أو لا. بالإضافة بحدد كم غرفة نوم بتطلع لي أبني. ليش رابطين الموضوع بغرف النوم ما بعرف. بتحط حمام أو 5 حمامات بفرقش معهم، بفرق معهم إشي واحد، كم من غرفة نوم في بالأرض بالبيت. فغريب، حتى هو صار يضحك لما صرت أسأله على الموضوع، بس هيك السيستم عندهم. لازم لنا ووكي توكي لأنه محدش سامع التاني هو بينادي، وأصلا ما في إرسال للموبايل. عم بيعيصوا طول التيوبس اللي بدها تكون تحت الأرض موجودة. ببين معاهم كم من فيت موجود، لأنه لكل غرفة نوم بدهم 100 فيت تيوب ماشي بالأرض. 100 فيت 30 متر يعني تقريبا. فهم هلا بيحددوا إذا بطلع لي أبني 3 غرف نوم أو غرفتين أو 4. Dropping that one, it won't be alive either. Jonah, It's spitting a berry out. That's what it was eating. See? It's been eating berries. See the berries coming out when you squeeze it? Its mama was feeding it berries. Let's bring him home. And bring him home.
صار عنا كائن صغير نهتم فيه الصبح غير ينام الصبح لازم كل ساعة هذا كل ساعة ورضيع هو. والمشكلة إنه بعين واحدة عم بحط له الأكل مش شايفها، مش شايف الأكل. ربى بلبل أبوي وكان فالت عنا في البيت، كان لما يجي يشرب إشي يصفر له، يجي يوقف على أصبعه ويشرب من الكاسة، ويعني صار بت في البيت، ضل فالت لحد نسيت شو صار. أظن إنه طار يوم كان مفتوح الباب وفكح. أكيد الشباب بتذكروه. شو سميناه؟ Vegan. إيجل. معزومين على الناس فلازم ناخده معانا لأنه كل ربع ساعة بده ياكل. أيوه. Out of nowhere. الدنيا كبس شتاء، بدنا نروح من عند الجماعة وكبسة شتاء مو عادي. وهاي فادي عم بحاول يوصل لعنا عشان ما نمشي بالمطر. Oh my god. صقور صار يطلع من البوكس ويتحرك بالار في براحته. لا مش بس هيك، بيعمل كاكا على الارض. شوفوا هون لقيت صقور. صقور شو اللي عامله على الارض؟ قال ايش المدام لازم تغير الشوز لما تيجي تلبس الورك بوتس، مع انه ما في على اساس انه جاي تحرث. ما في ورك. You have a horsepower. عم نستكشف قاعدين بباقي الارض، المنطقة اللي مسكرة لجوا. تبعون السبتك شو عملوا؟ أخذوا تقريبا نص المساحة اللي احنا مفضينها من الأرض عشان يمدوا فيها البايبس، وهاي المناطق اللي بنمد فيها البايبس ممنوع نبني فيها وممنوع نحفر فيها. أرض فاضية ممكن نزرع فيها شوية نباتات وهيك، بس ما بنقدر نعمل فيها دويلينجز أو بناء أو إشي زي هيك. اللي صار لما إجا عمل الفورستري مالتشينج، هدول الشجرات ما قدرنا نشيلهم. ليش؟ لما فتحوا اللوجينج رود عاملين بكوموا بيشيلوا التوب سويل وبكوموا على جنب، وبخاف يكون فيه قطع احجار لما تمشي فيه هاي المطحنة بخاف تخرب له اياها. فقال لي هذا ما بقدر افوت ولا اشيل لك اياه. فصفى شو لازم نسوي؟ احنا نشيله لحالنا. كيف بدنا نشيله؟ قاعدين عم نفكر في الموضوع كيف بدنا نشيله. بعتوا الأرصاد الجوية إنه في تورنيدو ووتش، وهاي أول تجربة لنا. طبعا تورنيدو جوا RV موضوع تاني مختلف، مش زي لما يكون الواحد في بيت ويجي تورنيدو، لأنه الRV ما بعرف شو بتحمل، قديش بتحمل تورنيدو كبير تورنيدو صغير. الجو شو بالحرارة بجوز 25 27، بس في هوا منيح وشتا شوي وهيك الجو بلش يقلب بطريقة مش معقولة. الكل متوتر وأنا طالع أشتري شوية أغراض، نشوف كيف تمشي الأمور.
منظر الغيوم بخوف. الله يسهل. أنا كنت بالسيارة طالع لما شدت العاصفة، بس الكويس إنها إجت سريعة ما طولت، يعني حركة ربع ساعة. هذا من آثار العاصفة. كثير من الطرق فيها شجر واقع زي هيك. المشكلة إنه كلياته بوقع على عمدان الكهرباء، على أسلاك الكهرباء. أنا رايح أشيك على الأرض أشوف شو الوضع، فبالطريق شفت هذا المنظر. أوف. هاي الشجرة شكله والله العليم ضاربها شو اسمه برق، يعني هلا نازلة جديد. واو، هاي من التوب. هيها لأنها هاي من الشجر العالي. سبحان الله. بس غيرا عن ذلك ما في إشي، أوضاع جيدة. وللتوضيح، التورنيدو ما إجا، اللي إجا هو ثاندر ستورم. كان في تورنيدو ووتش، يعني مراقبة لحدوث تورنيدو، بس الحمد لله ما إجا. اللي إجا عبارة عن ريح قوية وشتاء وبرق ورعد، بس كانت قوية شوي، نزلت شوية شجر وكل شيء تمام. الار في بارك امور تمام، بالار في ما في اشي. يعني خافوا شوي لما شافوا في هوا كتير وشجرة وقعت، بس كل شيء 100%. الزغنوط هاد كبر وبلش يطلع يوقف لي على شاشة اللابتوب. عم بتحسن اليوم، أحسن وأكله أحسن، أموره جيدة. بعد العاصفة اللي مرقت أكيد لازم يصير في شو حملة صيانة وتشيك. تشيك بس. أها. كان في إشي مكسور، غطاية تبعت التهوية، ولازم أفضي هدول مجاري تبعون المي عشان المي ما تتجمع. أوكي. عشان صافين تحت شجرة. طبعا احنا كمان هون بالار في بارك في شجرة وقعت، مش عارفة إذا بقدر أصورها، هم شالوها. خلصت طيب المهمة؟ تقريبا، بس بدي أنظف هدول الدرينز. خلاص رح ترجع تنزل. لا. طيب تركتني هيك. بدنا نطلع بالسيارة فوق. بس هون فتحت منطقة حلوة نقدر ننزل. تريل يعني لنقول. هون شغل هاموك. هدول بين هدول الشجرتين الهاموك. عليك يفهمني. هدول حطوهم اللي عملوا السويل ماب، حطوا واحدة على اليمين، واحدة بآخر المنطقة المفتوحة هناك، وواحدة هون. هناك بنحط خزان كبير. اول ما المي او المجاري تطلع من البيت بتنزل بخزان. اوكي. هلا هذا الخزان بوزع بعبارة عن تيوبات تحت الارض. هاي التيوبات بدها تنمد لهون ولهناك ولكل ستيك، وين الستيك موجودة. بعد أسبوعين وصلت الورقة المطلوبة، الموافقة على تمديد وتركيب خزان للصرف الصحي. بس فرحتنا ما كملت، لأنه خبرونا إنه تقريباً أكتر من نص المساحة اللي نظفناها من الأرض رح تروح لتركيب أنابيب الصرف، بسموهم هون ليتش فيلد. فهيك نحن مضطرين ننظف مساحة جديدة للبيت، وهالمرة نحن حننظفها لحالنا بدون فورست ملتشر. بعد العاصفة تبعت امبارح، الشجر اللي وقع على أسلاك الكهرباء قطع الأسلاك والأعمدة وقعت.
طبعا المنطقة كلياتها فيش فيها كهرباء، والواحد صاحي الصبح بده يشرب قهوة، شو بده يسوي؟ شو اعمل له يا حزركو؟